بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي بيده شفاء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي بيده شفاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.